بغيت ندير شوية ديال الريجيم اخوتي المغاربة العزيز. الريجيم اصاحبي دوختينا انت صاحبي، عاد من صاحبي كدوخني يا صاحبي. الريجيم لا يثبتنا على الشهاده. بغيت ندير اخوتي العزاز شوية ديال الريجيم، ما بغيتش نتعشى، ولكني فكرت قلت غادي يفرعني الجوع في ديك الوحدة ديال الليلة، راه نصب الطاجين. دابا راه عاد بشحال دابا في الساعة؟ دابا 9 قل 10 دقائق، هادي 9 قل 10 دقائق، 10 يكون الطاجين طاب. نصبت واحد الطاجين نتعشى مزيان ونطيح النعس. هذا هو اللي كاين. صليت العشاء في الجامع والحمد لله، الخير هذا اللهم لك الحمد. هذا هو اللي كاين، تبارك الله عليكم جميعا. كيف جاكم هذا ال peignoir هذا؟ هذا ال peignoir هذا باش تنعس. شو السخونيه، والله لا وصلك البرد. هذاك البياض ديال الدوش هذاك غليظ بزاف، هذا ما غليظش، هذا خفيف وسخون. هاد الشيء هذا كله ديال تركيا، الكادوات ديال تركيا تبارك الله. خمسة والخميس هذا هو اللي كاين. الله يحفظكم. ياك نتوما بعدا مليح شوية؟ الحمد لله، بارك الله فيكم، شكرا جزيلا.